يبحث الكثيرون عن تفسير حلم الغرق في المنام، حيث يعد الحلم من الأمور الطبيعية التي تحدث لأغلب البشر، وهذا انعكاس لما يمر به من ضغوطات خلال تعاملاتهم اليومية المليئة بالمواقف والأحداث. وبعض الأحلام تحمل بشرى لصاحبها، والبعض الآخر بها رسالة الإنذار. أما عن الرؤى المفزعة فهي من الأغلب من الشيطان. طبعا لو انت مهتم بتفسير حلم الغرق في المنام للعزباء والمتزوجة والمرأة الحامل والرجال، فالفيديو ده ليك وتابعنا للنهاية. بس طبعا لو أول مرة تشوفنا انزل تحت واعمل لنا اشتراك واعمل لنا وفعل زر الجرس واعمل لنا لايك وشير، وجزاكم الله خيرا.